tilmid TIS. Dans ce cas, je vais récupérer le code, plutôt l'adresse mail. Je le mets rapidement, j'ai cliqué sur les plus, atteindre le site web, c'est un composant اللي كان اجوتيه في Teams. هنا عملت بوبليي، انا عملت هنا انجستري. دابا التلميذ بحد ذاته ملي كيدخل Teams كيلقى مجموعه، كيلقى بوبليكاسيون، كيلقى فيشي، il va trouver même المنصه ديال التلميذ تيس، ومن هنا il pourra naviguer، يقدر ينافيغي وسط المنصه غير من تيمز، سوا فا بوزون باش انه يخرج من تيمز ويمشي لمنصه حتى هذه من جهه. دونك كان يمكن يخدم المنصه ديال التلميذ تيس غير من خلال المنصه ديال تيمز. هذه من هنا فيما يخص لانكوربوراسيون ديال لا بلاتفورم تلميذ تيس على الانتيريور دو تيمز. الخاصيه الثانيه كتكمل دابا على اند ميتين، mettre enfin la réunion. يعني ماشي لابد غيتعمل راكروشي vous allez vous trouver avec des personnes اللي باقي عندك في لا ريونيون باقي اجتماع. يعني بحال كتقول الاجتماع سالا او لا الحصه سالات خاصنا نخرجوا دابا. جو بو utiliser end meeting. خاصيه حتى هي غتكون الخاصيه الثانيه اللي تيجي حتى هي كانت بانت مؤخرا. كنتكلموا على الترجمه الفوريه. يعني اذا كانوا معنا دي كوليغ ولا دي بارتنير ولا des experts des experts اللي جايين باغ اكزومبل اللي جايين d'autres pays وكيتكلموا دي لونغ اللي حنا ما كنفهموهمش، نقدر نعمل ترجمه فوريه. يعني جون اذا كان كيتكلم باغ اكزومبل بالاسبانيول نعمل انا الترجمه نقول له il va me traduire le tout، غيترجم لي كلشي باللغه الفرنسيه على سبيل المثال. الخاصيه غتكون عاوتاني على ان الامكانيه دو فير سكون ابل بوب اب سكرين. يعني لا كونفرساسيون عوض على ان غيبقاو عندي المراسلات كلهم داخل تيمز، يمكن لي نعمل سكون ابل بوب اب سكرين. غتولي عندي واحد الشاشه خارجه على تيمز اللي في واحد الكومونيكاسيون بوحدها. يعني جو في با افوار لو تو ديفون موا، لا غيكون عندي غير شاشه خاصه بواحد لا كونفرساسيون اللي احتاجيت انا. Oui, c'est ça. Parmi les choses les plus importantes à décoller, il y a des statistiques sur l'équipe. Et cas enseignant, vous allez avoir une idée sur les élèves dialectes et la réaction dialogue à l'intérieur d'équipe. Un détail qui va vous permettre d'avoir plus d'informations à l'équipe dialecom. Je vous rajoute une des fonctionnalités qui sont rajoutées par la suite, c'est la possibilité d'avoir la liste des participants. Vous aurez la possibilité d'avoir quels sont les étudiants شكون هما التلاميذ اللي حضروا الحصه. هاد الخاصيه غتكون عما قريب. هذه السي عثمان حيت لي هذا السؤال من فمي، لان البارح كنت درت واحد لا فيديو على الخاصيه ديال الاناليز وطرح لي البال على اساس انني نعرف التلاميذ اللي دخلوا ولا التلاميذ اللي ما دخلوش، يعني متفاعلين وغير متفاعلين. وشكرا جزيلا على هذه، ويعني انا قريت الافكار ديالي. شكرا جزيلا لك. الحمد لله ما كانش مشكل. هنا كانت هذه خاصيه والخاصيات متعددين وغادي يجيو من بعد. يعني شكرا استاذ قسو، شكرا سي عثمان. J'ai appris beaucoup de choses parce que moi aussi j'utilise Teams pour les réunions et pour les visioconférences. Et c'est vrai que c'est pas facile, et surtout quand on passe d'une plateforme à une autre et on se met à la place des enseignants. الاقتراح ديال الاستاذ اللي قال خصنا نديروا استعمال تيمز على الشاشه ديال التلفازه، حنا مع الاستاذ الرزوقي بدينا واحد العمل مع استاذ الانفورماتيك ديال المديريه الاقليميه بسلا اللي سجلنا معاه الصوت على لو ديرولي ديال تيمز. غير في الحقيقه راه نهارات تيدوزو وشي كيدينا في شي خصنا نديروا له جوست لو مونتاج اي اون فيت راجوتي دي انيماسيون. احنا غادي نشتغلوا عليه باش يدوز عبر التلفازات، لان اون سي كو لي ميديا دو لا تيليفزيون اتين بلوس لي زيليف. هذا الاقتراح. بغيت نجدد الشكر للجميع، وبغيت نذكر بان دزنا بعده مراحل. بدينا في 16 مارس بدينا بالمنصه تيلميتيس بواحد تقريبا واحد 1000 ديال الدرس، 600 حتى 1000 اللي في اقل من 4 ايام غراس او ريزو كومبراكتيس او ريزو دي انسينيون تم الجمع. وصلنا 4000 لان الجهود ديال الاكاديميات اللي يديروا الانتاج للدروس والاساتذه اللي تيديروا الدروس في المنازل ديالهم وتيتقاسموا معنا
وصلنا 4 تمرين سو فورم دو فيديو. دابا اللي المرحله اللي غنوصلوا لها دابا واللي خصنا نتعبئوا عليها كاملين ونشتغلوا عليها هو المراجعه وتهيئ الامتحانات. لا سوليداريتي نيميريك ما كتخليش التلميذ في العزله والاستاذ في العزله، لان كنتواصلوا السنه الدراسيه اللي كانت وصلنا في 75% غتوصل ل 100%، لان لوبجيكتيف ديالنا هو السنه المقبله كيفاش غنلقاو التلاميذ في الدخول المدرسي وكيفاش غنلقاوهم من بعد لو كونفينمون dès qu'il va se terminer. ما خصش تكون une rupture. C'est important يكون هاد لا كونتينيتي، التلميذ يكونوا عنده هاد الدروس كاملين، لان لوبجيكتيف هو يكمل البروغرام سكولير ديالو باش يدوز للسنه المقبله عنده جميع القدرات اللي تخليه يتابع الدراسه ديالو. شكرا للجميع، لسي نبيل، سي عثمان، سي انس، حسناء، سي قصو، سي الرازوقي مون كوليغ على ديريكسيون دو بروغرام جيني اللي هو والاخوان ديال المديريه راهم خدامين فريمون افيك بوكو دونجاجمون غراس ا فو كي سوتوني ا ديستانس. شكرا للجميع، ولا نسيت شي حد سمحوا لي. وشكرا للسيد المدير الاقليمي اللي عطانا هذه الفرصه ديال التقاسم، والطاقم كله ديال المديريه الاقليميه بركان والاكاديميه ديال الجهه الشرقيه، والاستاذ الديب اللي تا هو تيدعمنا وتيدعمكم كاملين. شكرا للجميع ومع السلامه. شكرا أستاذة. فعلا هناك رغبة أكيدة للأساتذة على التعلم واستعمال منصة تيمز، والدليل هو أن اليوم تقريبا حضر معنا 177 أستاذ، وكاين هناك اللي ما استطاعوش، يعني أساتذة اللي ما استطاعوش أنهم يولجوا معنا المنصة وكيكتبوا لنا في تيمز. نعم. بغيت نشكر الحضور الكريم اونكور اون فوا اللي بقاو معنا لهاد الساعة هذه. الصراحه هذا كيبين على انكم ستادير vous êtes motivé. وبغيت غير نقول بان ستادير هاد الخدمه اللي دارت الوزاره ولا لا ديريكسيون جيني من هذه 15 سنه ايدي بزاف، زعما ستادير ساعدتنا بزاف في هاد لا سيتوياسيون هذه ديال كوفيد، لان بغيت غير نشر لواحد الحاجه، لان اودجوردي à travers le monde عندنا كل مينيستير دو ليدوكاسيون كيطلبوا مثلا باش يكونوا عندهم دي كونت اوفيس 365 باش يكونوا عندهم مثلا غير دي كونت، ولكن تو لي مينيستير او نيفو مونديال ما يمكنش مثلا مايكروسوفت كتعطيهم دي كوتا. اذا مثلا او نيفو ديال لبنان ولا الا خدينا بحال دابا الامارات ولا فرنسا ولا المانيا، دوك كيكونوا باغ اكزومبل دي كوتا بالنسبه لكل نهار شحال يقدروا يعطيو من كوتا. سوف بحال اللي قلنا كانت خدمه à l'avance, c'est-à-dire il y a eu un travail qui a été fait à l'avance, que ça soit de la direction génie ou là, que ça soit de l'équipe donc de la DIC au niveau de Massar, au niveau de l'intégration de Teams à Massar, et que ça soit au niveau des certifications des enseignants. Et là, je félicite tous les enseignants qui ont pu être certifiés, 120 000 plus de 120 000 enseignants qui sont certifiés sur MOS ou MCE. Donc هذا شيء كيشرف بزاف المغرب، و c'est-à-dire aujourd'hui وصلنا que tous les enseignants في الوزارة au niveau du ministère de l'éducation nationale كلهم ils ont des comptes كلهم يقدروا يستعملوا c'est-à-dire Teams و l'usage هو غادي c'est-à-dire les enseignants اللي معنا aujourd'hui ولا المفتشين ولا الأطر التعليم كلهم c'est-à-dire c'est les enseignants qui nous aident aujourd'hui pour passer l'information à d'autres ولا يديروا هكا لقاءات ولا باش بحال الا انا ما عرفتش واحد اخر نعاونوا ستادير
بعدنا. وبيان سور بغيت نقول باننا حنا راه الاشاره كو سوا انا ولا السي انس سي عثمان ليكيب داينايتي راه الاشاره الى خاص اي لقاءات si vous avez besoin de soutien au niveau de Teams ou là des questions, on sera toujours là bien évidemment pour vous aider. Et encore une fois félicitations et merci beaucoup pour هذا اللقاء. شكرا لمديرية إقليم بركان دونك وستيرسو et toute l'équipe كنشكركم بزاف. شكرا. وانا بدوري تنشكركم وحنا على الاشاره ديالكم في اي وقت دوطخ اتوليي دوطخ وركشوب. لا يسعني في نهاية هذه الحلقة إلا أن توجه بالشكر الجزيل للإخوان الخبيرين سي أنس وسي عثمان. هذه العروض القيمة والجيدة اللي كما قالت السيدة المديرة تعلمنا منها كثير بزاف. والشكر موصول كذلك للسيدة المديرة والسادة المشاركين في هذا الفورماسيون كلهم، لأن 3 سوايع ماشي سهلة باش يبقى معك واحد 3 سوايع من الزمان ومن الوقت ديالو. إذن الشكر موصول للجميع، الطاقم التقني اللي سهر على هذا العام باش دازت في هذا الدور، الإخوان الخبيرين سي أنس وسي عثمان والأخت حسناء والسيدة المديرة المديرية جيني اللي بقاو معنا حتى لهاد الوقت الإدارية والتربوية. الشكر موصول للجميع ونتلاقاو في دي فورماسيون اخرين ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا ان شاء الله. شكرا. نعطيو الكلمة للسيحية. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا، تحية للسيد المدير الإقليمي رئيس رؤساء المصالح، الفريق التقني المشرف المديرية الإقليمية، الخبيرين الأستاذة مديرية جيني والأستاذة حسناء. أنا كنشكر أولا الوجود ديال هاد المتدخلين والإسهامات اللي تناولت التعليم عن بعد من الجانب الرقمي ومن الجانب الإداري ومن الجانب الإحصائي تفيدنا في تأطير هذا التعليم عن بعد. يعني غير أنا كنقول باللي أن هذه كانت فرصة كما قالت فضلت الأستاذة إلهام، أنها كانت فرصة لرقمنة المجتمع التعليمي. يعني ربما في هاد الشهرين ربما أن سرعة الرقمنة ديال المجتمع التعليمي ربما كانت أسرع بكثير، ولا ربما ديال 15 سنة اللي كانت واحد العملية ديال الإرصاء. والحمد لله أنا نتمنى تكون واحد تثمين ديال هذا المنتوج لا فالوريزاسيون يعني من بعد، من أجل إدماج هذا التعليم عن بعد إلى جانب التعليم الحضوري، حيث أن المغرب متأخر في التعليم عن بعد، حيث ما عندوش ترسانة قانونية وتشريعية في المنظومة التعليمية على غير مجموعة من الدول. هذه وحدة اللي لاحظنا أن هنا التركيز على ما هو تقني، يعني استعمال تيمز وعلى استعمال هذه التقنيات الرقمية. ولكن واحد الفكرة قالها الأستاذ رزوقي، وهي أن الخصوصية ديال التعليم عن بعد على مستوى التكنوبيداغوجي. شكرا جزيلا لك. السي مصطفى الشاوي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. يعني أنا بدوري الصوت مسموع السي قصة؟ نعم مسموع مزيان. يعني بدوري أنا أجدد الشكر الكبير لجميع الحضور الذين يعني بلاو بلاء حسنان وسهروا معنا لهذه الوقيته. نجدد الشكر الكبير للسيدة مديرية جيني على حضورها وتشريفها معنا في هذا اللقاء، وكذلك على المجهودات التي تبذل على المستوى المركزي ضمانا للاستمرارية البيداغوجية. نشكر كذلك السيد المدير الإقليمي ببركان على أنه يعني تابع وسهر على مساهمة المديرية الإقليمية في هذه الاستمرارية البيداغوجية. نشكر كذلك كما قلت الحضور السي محمد رزوقي الذي لا يبخل علينا بالدعم في كل مرحلة. نشكر كذلك الخبراء الذين شرفونا بحضورهم وأتحفونا بهذه العروض القيمة. والشكر الكبير كذلك للأساتذة في ربوع الوطن كله، الأساتذة الذين حقيقة أثبتوا وجودهم وكانوا في الصفوف الأولى إلى جانب أطر الصحة والأمن
الأساتذة حقيقة قدموا أمورا كبيرة مشكورين عليها. الشكر كما قلت للجميع، وصدقوني إن قلت لكم أنه يجب أن نفتخر وأن نعتز وبشرف الانتماء لهذا الوطن الذي يعني كما يقال رب ضارة نافعة. فهذا الوباء الذي نسأل الله تعالى أن يرفعه أثبت أن المغاربة قاطبة، جميع الوزارات كانوا على يد واحد وعلى قلب واحد، توحدوا جميعا من أجل هذا الأمر. ووزارة التربية الوطنية كذلك كانت في الموعد من خلال الاستراتيجيات ومجموعة من الإجراءات التي قامت بها منذ البداية إلى الآن، استراتيجيات ناجحة إلى حد كبير، استطاعت أن تضمن الاستمرارية البيداغوجية وحق التلاميذ في التعلم. فقلت يجب أن نفتخر بوطننا، نفتخر بانتمائنا لمهنة التعليم ولا هذا. في الأخير كما قلت أشكر الجميع، ونسأل الله تعالى أن يديم علينا هذه الصحة وأن يحفظنا في صحتنا في أهلنا لكي يعود كل واحد منا إلى موضعه. نشكركم جزيلا، ونتمنى إن شاء الله تعالى أن يكون هذا اللقاء في الحقيقة إن شاء الله بإذن الله، والشكر جزيل للجميع.